السلام عليكم يا شباب، كيفكم؟ اخباركم؟ تمام، طمنونا عنكم ان شاء الله. نطلق سراح الصواريخ اليوم ان شاء الله، والطير اللي صرناه من كم يوم هاي جاي ارفلي او شو بتسموه ما بعرف. هلا الحمام بس تصير وتنزل رح طالعه. فكيت جناحه من يومين بس ما طالعته صراحة، ولا شمسته برا ولا اي شيء، الجو مطر. بس هلا نطالع الحمام. ما شاء الله، شايفين الجو مطر. شو بدنا نسوي؟ هوا طالع الحمام، خليها تطير شوي وتنزل، لا بنشد عليها ولا شي، بس هيك. هاي شايفين هوا، مبين هوا يعني الحمام كيف عم تطير. والله ما عم نفضى يا شباب، مشان هيك ما عم نصور، يا ما عم نفضى. واليوم اللي بنفضى كمان جو مطر وغيم وهوا، وما عم نحسن نطالع على الحمام. من الصبح مطر، هلا الساعة 1 تقريبا. شوف جو هوا، بس طالعت الحمام قلت بدي اجي انظف هون شوي ونصوركم الحمامات. هيا ما شاء الله. هوا هوا قوي هوا. هيا ونطالع هداك الطير، ضل عنا ضل يروح الله مع دواليبه، ما بيهمنا عادي، بيروح بيجي غيره. راح ألف طير أحسن منه، ضل على هذا يعني ما نفكه شيء، اللي قصه شيء، اللي حط له طيره وزقه، ما راح سوي له شيء والله. هلا بطالعه ما راح نكشه، بس خليه يطلع مع الحمام. هاي هلا يطلع ينزل. شوف هاي إذا طار طبعا. وهدول هذا الفحل اللي رجع، ايوه هذاك، هذا الفحل صاحبه جاي على الطريق، بده يجي لعندي اليوم الساعة 3، بده ياخده اللي اجى من فرنسا، بده 3 طواير. عندي هاي الطيرة نعطيه إذا بده إياه، هاي الكشميرية، وهذا الأحمر ما بعرف طيرة فحل راح نعطيه إياه. هداك ابنه لهذا الأزرق، بدي خبره قل له تاخذ هاد بداله، إذا رضي نعطيه إياه بداله. هداك ابنه لهذا اللي رجع، وبدي خبره إذا هالمرة يرجع ما راح أعطيك إياه، هالمرة نعطيه، بس مرة جاي إذا رجع ما راح أعطيه. مو مشان شيء، لأنه وفي معي هيك يعني هاي المسافة كلها، والجو والله العظيم مطر، وعلى الصماية الطير لسه مو مخلص ورجع، مشان هيك ولا مو مشان شيء. صار له سنة ورجع، ضل عنده سنة تانية راح يرجع لنا. خبره تايتو معه كمان عنده. هلا بس يجي بدي اساله كشيته كل هالسنة ولا شو كان مخصوص وما زقيته، ما اخذت منه فراخ، ليش لهلا رجع يعني. راح اساله نشوف شو راح يخبرني. هاي الحمام مثل ما انتم شايفين هوا قوي. بدي اساله يعني صار له سنة لهلا رجع، ليش ما كشيته، ما طالعت منه فراخ ولا شو القصة، ليش لهلا لحتى رجع يعني. كان يطير عنده ما كان يجي، هلا اجى ما بعرف. بنشوف نشوف الوضع كيف، نخبركم ان شاء الله. بده 3 طواير قال، انا عندي 2. في طواير مع هدول بس بلجيكيات مش للبيع، ما بيعن. وعندي هون 5 جوازق كمان مش للبيع. نشوف إذا أخذ هدول بنعطيهم. هاي الحمام. هاي نزلنا الحمام يا شباب. هيو هيو الانجليزي توربيت الاورفلي، شو بتسموه سموه. هيو فكينا جنحه من يومين بس كان جوا المطر، اليوم طلعناه لبرا. هيو الحمام نزلت ونشوفه شو وضعه، بيضل بيروح، ما زال جنحه مفتوح، هو حر. طالع هالحمام والله مشتاق للحمام. شوفوا ما شاء الله ما عم نشوفهم والله. الصبح بطعميها وبرجع المساء الليل تشغلها الكهرباء وعشيها بس، لا كيش ولا شي ولا اي شي. كلها مطارد على بعض كب ومو جوعان. طعميتهم الصبح هلا طالعته الحمام مو جوعانة والله. بس هذا الحمام البري مشكلة، جاي ياكل هلا مش وقته يعني صراحة. هذا ما بطعميهم هلا جاي، بس هلا مش وقته. هذا الثاني كمان مع الحمام. شوف بس افتح هذا الباب، هذا الباب كله بتفوت لهون. هيو جنحه مفكوك، يضل يروح ما بعرف. نصيب، إذا قلنا نصيب يضل نصيب. لو يضل عندي سنة بفتح جنحه راح يروح، فمن هلا نفتح جنحه أحسن. الحمام كلها حبيانة. حتى ما نشرته مزبوط والله، كل يوم مطر الحمام جوا، يعني ما في شمس انه نشمسه، بس نطالعه لبرا مع الحمام، بس الجو مطر ما بنطالع الحمام. ياكل خبز كمان كويس. هدول اثنين طاردين على انتايه. شايف؟ حمام البري بخوف الحمام، مش وقته يعني جاي، كل شوي بيطلع الشجرة وبينزل. جمال الابيض، هذا الابيض ابنه الطير اللي رجع يا شباب الازرق، هذا الابيض ابنه. اي والله هذا ابنه عندي. كب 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 كب. هذول التانيين تذابحوا على العناتي على الفحولة، كلها خابطة ببعض، ما بتعرف شو اخذ شو، كل واحد واخذ محل. هذول اثنين ورا انتاية، هذيك الانتاية ما تسترجي تنزل من وراهم. عندي الابيض اخذ هاي الانتاية. بدي اياه يطلع على السطح صراحة، يطلع يشوف يكشف ينزل، بس مشكلة الغربان وهيك الجو يمكن يطير، والجو هوا ما بتحسن تنزله كمان. راح اتركه على راحته، يطلع ما يطلع خليه اليوم. طبعا نترك الحمام هيك للمسألة حتى تحبس لحالها. كلها بتفوت الحمام ما شاء الله، كلها شغالة. هذا الكشميري طلع فخامة لونه، وين كان صغير شلون كان وكيف صار، سبحان الله. هاي الطيرة نزلت كمان. كله بيهوج. هذا الأزرق آخذ هاي الطيرة السوداء، شي مخربط. شو راح تطلع؟ يلا اطلع اطلع، جنحك مفكوك. رايح لهون الحمام. هاي انتايتك، ايوه هاي انتايتك يا معلم.